كلكم. يلا وصلني الصراحة عنده هيدول اخيرا. صحتك صحتك مدام. صحتك. دابا عشان غنبدل، غنعاود نهضر في الصالون. مزيان الواحد يبدل ويفوج شويه، مزيان ولا فرحت لك. والله لا اختك عليا راجل، لا يسهل عليك، سير الله يفرحك. انا كنت انت كتستاهلي تبدلي الصالون كل نهار. انا نهار كامل عندي ما كنبدل الصالون، واحد الاحساس ما نعاودش بحال بعد في سافرت. والله لا مخير، هذا عجبني بزاف مخير. انت كيفاش درتي لها صالون؟ الوالدة ديري خفر. شرح ليا. واش كنتي مخبيه؟ ولا الحاجة خلعتيني، مالك؟ ايه غنبدا نعواج، غنتسطى. قولي شي بصح اللي كنشوف دابا. لا امي والله ما انا شريت لها الصالون، انا شريها الراس على حق الله امي. مش وراه فلوسها هما ديالك. لا هذه دارك، واي حاجة دخلت فيها يعني ديالك، يعني انت مول الصالون. اي امي راه داري، ولكن راه فلوس. واش فيها شرا لي راجي صالون جديد الحاجة؟ ويلي ما تزعقيش ما تزيديش فيه. سمع بنتي، كما انا قاسمة معاك ولدي غتقاسمي معايا الصالون. الحاجة اختي ما نقسمش معاك صالوني، سمحي لي. ويلي استغفرت الله العظيم، كاين شي واحد كيقسم صالون وخنجو نقطعوا على جوج. ويلي الحاجة ولدي مشى فيها، المراة ولات كتلعب به كما بغات. السيد جالس تما مبهله لا حل فمه. شوفي ما يبقاش فيك الحال، راني مش منين كومونديت الصالون شاركت في واحد الطومبوله وفيها عمره، الا ربحتها غنعطيها لك انت. يلا كي جيت، اما انت اللي عطيها لي راه عطيها لي دولي دول ما كنتي ياك الحاجة، وصافي الا ربحت عطا امي. وسير يا بنتي راه رزق ولدي هذاك، الله يخلف عليهم ان شاء الله. نمشي للعمرة وندعي مع وليدي يتحيد عليه هذا الهم اللي فيه، يبقى مبهلل ليا بحال هكاك. دابا ما باغاش تقسم معايا الصالون، دوز ولدي قدامي، دوز معايا هاد السيمانة. يلا ولدي الله يرضي عليك، يلا. صافي انا نمشي مع الوالدة واحد السيمانة صافي، بيد ما انت اللي تفرشي. صافي سيسي سيسو معاهم.